Hello Reddit fam، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ Hope you are doing good وصحتكم مزيانه. اليوم جيت بواحد الفيديو اللي شوية مختلفة على الفيديوهات اللي كنت كندير مؤخرا ديال ال reaction، وبلا ما نطول عليكم، let's get into it. اليوم غنهضروا على ال creepypasta. ال creepypasta واحد ال concept اللي بان في جوايه 2008، هذه هي ال golden age ديالو. وشنو كيعني؟ كيعني ان واحد القصص اللي هما صغار، اللي كيكونوا كيخلعوا، كيتكتبوا في واحد ال forums ولا ال social media ولا ال website، وكيبقاو يتنتشروا يتنتشروا حتى كتولي بحال tale او شي حاجة حقيقية بصح وقعت، ولكن حنايا ما عارفينش الاصل ديال هاد القصص منين جا. وهاد ال creepypasta جات من copied paste، حيت بنادم كيبقى يكتب، كي copy من هنايا وكي paster من هنايا ديك القصه. وهادشي اللي خلى ان منين جات اولا منين خرجت اولا هذاك الكاتب الحقيقي ما نعرفوش ويولي مجهول. هادشي منين جات ال creepypasta. وواحد من هاد ال characters ديال ال creepypasta، بلا شك غتكونوا شفتوا عليه افلام كثيرة ولا تقدر تكون قصص ولا غير شي واحد استوحى القصة ديالو من هاد ال characters. واحد منهم اللي معروف بزاف I guess هو Slender Man، وحتى كاين Smile Dog، وكاين Jeff the Killer. اليوم غندوي لكم على Jeff the Killer. First تا هو appeared في هذيك ال golden age ديال creepypasta، و unlike هاد ال horror stories اللي كاينين دابا، كما قلت ما عارفينش، حتى حد ما عارف شكون اللي كتب هاد القصة وعلاش تكتبات، واش حقيقية واش ماشي حقيقيه، حتى شي واحد ما عارف. ولكن ال character ديالها تنتشر بشكل واسع، اللي بنادم ولا كيدير بحالو، كيدير ميك اب بحالو، كيلبس بحالو، وفي الهالوين كيلبسوا بحالو، كيبقاو يخلعوا به الناس. Jeff the Killer كان teenager عادي اللي رحل هو والعائلة ديالو لواحد ال neighborhood اللي هو جديد، وهذا الشيء من مورا الترقية ديال الوالد ديالو ولا باباه. في الاول كان انسان عادي، كان كيبان عادي، ما فيه حتى شي حاجة اللي غريبه. واحد النهار كان مشى للمدرسة هو وخوه ليو، وفي الطريق ديالهم كانوا تلاقاو مع واحد ال bullies او المتنمرين ديال هذاك الحي، وطلبوا منهم الفلوس، ولا ما عطاوهمش جبدوا لهم الموس وبغاو يخلعوهم باش يعطيوهم الفلوس. ولكن جيف reacta بواحد الطريقة اللي ما كانت شي حد متوقعها، وطاح على دوك الدراري وبقى تيضرب فيهم وهرس ليهم عظامهم، plus انه طعن واحد من هادوك الدراري ولا هادوك ال bullies، وهادشي كامل كيتعتبر دفاع عن النفس. البوليس واخا هكاك ما تيقوش جيف وخوه، وبجوجهم تشدوا بالتهمه ديال الطعن وديال الضرب في هادوك البوليس. ولكن ليو خو جيف اعترف، واخا ما دار حتى شي حاجه، واعترف بلي راه هو اللي ضربهم، هو اللي طعن واحد من هادوك الدراري، وخصو يمشي للحبس ديال ال under age ولا الناس اللي صغار ولا تحت 18 عام. ولكن مع الوقت جيف كيحس بواحد ال guilt حيت بسببه خوه كاين في الحبس، وصافي ولا développa واحد ال character اللي unstable. ومن مورا واحد الايامات كان تعرض عليه يمشي لواحد الحفلة ديال واحد صاحبو، ونفس الوقت هادوك ال same bullies اللي كانوا ضربوهم جاو الحفلة باش انهم يقلبوا عليه، باش انهم ينتقموا منه على داكشي اللي دار لهم. دابزو في الحفله، وديك المدابزه كبرات ولات مدابزه دمويه، ولاو فيها المواس، ولاو فيها الضريب والقتيله، وهذا الشيء كامل في هذيك ال birthday party اللي كانت في واحد الدار. Donc جيف في الاخر قتل الرئيس ديال العصابة ولا ال leader ديال هذيك ال gang اللي جابوها هذوك البوليس، وما قدرش يتحكم في الغضب ديالو، وهو كيضرب فيهم كيقتل فيهم، لقى راسو بلي راهو كامل مغطي ب l'alcool وبجافيل بال bleach. وواحد من هادوك البوليس كان شافو كيفاش داير ولاح عليه واحد ال flamme ديال العافيه. جيف. تشدات فيه العافية كامل وصافي، ولا كيعاني من واحد الحروق اللي هي خطيرة جدا، وفقد الوعي ديالو في هذيك البلاصه. من مورا واحد الاسابيع هو جالس في السبيطار، جيف اخيرا ولا واعي ولا حي، ما ماتش بسبب هذوك الحروق، ولكن الجسد ديالو او ما بقاش انسان عادي اللي عنده جلد عادي، وانما هو ولا كيبان بيض بزاف. his lips ولاو حمرين بسبب هذيك الحرقه، وشعره، هو اصلا شعره كحل وطويل، ولكن هادشي كامل، هاد ال combination ديال ال looks ولا كيبان كيخلع و terrifying بواحد الدرجة ما كتصورش. من مورا واحد الوقيته جيف بحال تقبل هذاك ال look ديالو كيفاش كان كيبان، ولا عاجبو راسو حيت ولا كيخلع، ما بقاش انسان عادي، وهذا الشيء زاد عطاه واحد ال confidence على انه he's terrifying وبنادم كيخاف منه، و تسطى واحد شوية بهذا المعنى. واحد النهار فاش كان في الدار، جيف خدا واحد الموس ومشى لحدا واحد المراية وشد هذاك الموس وقطع بها فمو بسبب انه باغي يبقى ديما ضاحك. هاد اللقطة كاينه حتى في الجوكر و the same as هاد القصة اللي عندنا دابا ديال جيف، غير بسبب ان السمايل ديالو بقى تيبان ديما ضاحك. و also حرق بحال نقولوا ال eyelids ديالو، حرقهم باش ما يبقاش يسد عينيه ويبقاو ديما عينيه محلولين، وهاد الشيء عاوتاني زادو واحد ال confidence، admire داك ال look اللي عنده، داك ال terrifying look، ولا عاجبو راسو more and more. هذيك الليلة كان جيف قتل والديه with a cold blood and then مشى عند خوه البيت ديالو وبقى واقف حدا راسو وشاد هذاك الموس وبقى كيقول ليه go to sleep. story ديال جيف سالات هنايا، هكا تحطات في الانترنت، هكا تحطات في ال forums، هكا تحطات في ال Reddit، هكا كان بنادم كيبقى ي copier coller فيها. at the end ولات بحال واحد ال mysterious نقولوا serial killer اللي كيدور، وكانت ال signature ديالو هي كيفاش كان كيبان وكيفاش كان زعما هاز هذاك الموس وكيدور. هاد ال look بنادم خرج ولا كيدير به بزاف ديال ال cosplays، ولا بنادم كيقدر يسكامي به. ولكن واحد الوقيته ولا بنادم اولا الدراري الصغار كيتخلعوا من هاد القصص، حيت كان عندهم l'accès للتليفونات وكل شيء، ولاو ال parents تحطوا في واحد الموقف اللي لا يحسدون عليه، حيتاش خصهم كل مرة يقولوا للدراري الصغار ديالهم بلي راه هاد ال character راه ماشي حقيقي، وهادي وخصهم يدخلوا لهم من راسهم بلي وقت ما جلسوا كيفكروا في Jeff the Killer، خصهم في ال imagination ديالهم خصهم يتغلبوا على هاد ال ideas، حيتاش ما بقاوش كينعسوا ولا ما بقاش كيديهم النعاس بوحدهم. تركبات فيهم هاد الخلعة ولا هاد القصة ديال جيف، خلاتهم انهم يتصوروا ويشوفوا، خصوصا مع التصاور اللي كانت تنتشروا في هذيك الوقيته، خلاوهم انهم يتخيلوا بزاف ديال الحوايج، او لا يوليو يخافوا يخرجوا برا، ولا يخافوا فاش يشوفوا غير شي واحد عنده ال pale skin وشعرو زعما شعرو كحل غادي يولي يخلعهم. ولكن ال parents في ديك الوقيته ريستريكتاو الدراري الصغار على انهم يوليو بحال يكونسوميو هاد ال type ديال ال platforms بحال يوتيوب ولا بحال ال Reddit اللي يقدروا يتلاقاو مع هاد ال type ديال ال content ديال ال creepypasta، غير باش انه ولادهم يوليو يكبروا عاديين وما يكبروش مع شي حاجة اللي دايرة بحال هكا ولا تقدر تروماتيزيهم، خصوصا الا كانت عندهم هما اصلا زعما دراري صغار دغيا كتاثر فيهم الحاجه. ولكن كاين شي parents وحدين اخرين اللي مشاو عند professionals اللي يهضروا معاهم باش انهم داو ولادهم ال psychologist باش يقدروا انهم ينساو هذاك الشيء اللي كيكونسوميو، ولا ينساو هاد القصص. القصص ديال Jeff the Killer او لا Slender Man باقي غنديرها في الفيديو الجاي، غير باش انهم يكبروا حياتهم عادية وما تكونش كتخلعهم شي حاجة اللي ما عارفينش ال origin ديالها و just دايرة غير في الانترنت. That was it. Thank you so much حيت انكم بقيتوا تصنتوا القصة ديال اليوم او ال creepypasta ديال اليوم. غندير واحدة اخرى، maybe غنديرها على Slender Man او لا شي وحده، شي creepypasta كدور عاوتاني في Reddit. And كنت معكم Reddit بالدارجه.